La clim ما خداماش. واش اذا نخدموا على السياحة المغربية غنطلعوا بها؟ راه ما يجينا هاد الصيفيه، يجينا عرفتي شحال من سائح، راه خصنا نكونوا واجدين اصاحبي. وجدوا راسكم، وجدوا راسكم، مطارات، ادارات، اي بلاصه، المولين الحوانت، ديروا اسعار معقوله، ما تستغلوش طواكسيه. وقت الخدمة الدراري، وقت الخدمه. انا كنتمنى من المغاربة كلهم اللي في المطارات، بوليس، اي مجال، راه عندكم هاد ايامات المجال كلها السياحه، قدموا احسن خدمة من عندكم واحسن جوده في الخدمه. راه كاينه شي بلدان راه اقوى من نفس السياحه، فحنا خصنا ضروري نتنافسوا عليهم، وتا حنا نكونوا كنشرفوا المغرب بالخدمه، ما نصبوش على السائح، نقدموا له خدمه، نسهلوا عليه الامورات، بلا ديك التعنكيش ديالكم وتبقاو تلوزوا علينا باش يدبروا عليكم. انا كنهضر معكم الدراري، عدلوا راسكم في هاد الصيفية، واللي ما قدرش يخدم يمشي ينعس في الدار ديالو. هادشي اللي غنقول لك، وما تنساوليش الاشتراك وال like الدراري، وطلعوا بالسياحة المغربية باش اقتصاد البلد يتحرك. يشوفونا حنا واقفين، كان بامكانهم يقولوا لنا سيروا وننفسوا على القاعة اللي كنا حنا فيها، والاجانب ياخذوا واحد النظرة ولو ما فهموا والو، يقولوا شو سبحان الله هاد الناس، يعني هما سرباو بواحد الوتيره، يعني كما نقولوا بواحد الوتيره بسرعة. هما بقاو يشوفوا الاجانب، بقاو يشوفونا حنا خصوصا، بقاو يشوفونا حنا مغاربة بوحدنا، يعني حتى الاجانب ما كاينينش معنا. كيفاش هاد الناس؟ واش هادو راهم غاديين، نبغينا نضحكوا شويه، واش هادو راهم غاديين لشي بلاد اخر ولا غاديين للعمرة ولا احنا ما خلطوناش معاهم؟ هادو بعض الناس، ولكن حنا le couloir اللي كنا حنا فيه مخلطين الاجانب. عندي الوالدة عاود بالجيم ديالها الاسبقيه، normalement كما كنشوفوا حنا في اوروبا الاسبقيه النساء الحوامل، هذوك الشيوخ، هادشي كاع ما منه والو. جلس تما وموت انت تما، واللي قابضين داك la clim، حصرها la clim، يعني القاعه، ولكن كلشي داير هكا. شوف. It's a very problem because you have to 2 hours waiting in the airport. I think that is a problem for tourists because I في اوروبا، يعني حنا الهضرة ملي كنتكلموا مع دوك الناس اللي حنا مقيمين معاهم ولا في اوروبا بصفة عامه، حنا كديما كنتكلموا على طنجه، مراكش، اكادير، فاس، يعني شي حاجة كبيرة وكنفتخروا بها، ولكن من تجي تشوف على ارض الواقع وسميتو بسوء.